هاي هسه عندنا الاشارة مال الاحمر تنطفي وتنعلق. هاي شوف، هاي مالت السكة مال القطار، فالكل لازم يتوقف لان معناتها القطار راح يجي. لا حد يجازف ويطلع بسرعة لان القطار يجي سريع ولا سمح الله يصير حادث ويعني يصير فد مشكلة. فالمهم هاي الاشارة، شوف هاي علامة ال X الموجودة، سبق واني ناشرها. هاي علامة ال X اذا واحد يشوفها او على الارض هم مرسومة، معناتها هاي قدامك سكة مال قطار. فمن تشوفها احمر، يعني احمر دا يطفي ويعلق، معناتها القطار جاي. فشوف هسه كل الناس واقفين، كل السيارات واقفة بالاتجاهين، باتجاهنا والاتجاه المقابل النا. شوف اي هسه انطفت، معناتها القطار ما تعطل او ما اجى. هذا والله جاي هنا بس توقف، هو توقف.